رؤساء وملوك من أكثر من 30 دولة من أكبر وأهم دول العالم في طريقهم الآن إلى أرض مصر. ما سيحدث في مدينة شرم الشيخ خلال الساعات القادمة هو حدث تاريخي غير مسبوق في تاريخ الشرق الأوسط كله، ويعتبر بداية مرحلة جديدة من التغيرات الاستراتيجية التي ستغير موازين القوة في المنطقة إلى الأبد. تعالوا نستعرض معاً ما جرى منذ بداية هذا اليوم وما سيحدث لاحقاً، مع توضيح المغزى الحقيقي وراء كل تفصيلة من هذا الحدث الضخم الذي يدور على أرض مصر الآن. اليوم 13 من أكتوبر عام 2025 هو موعد قمة شرم الشيخ للسلام في الشرق الأوسط، والتي تعد واحدة من أكبر المبادرات الدبلوماسية في تاريخ المنطقة الحديث. أهمية هذه القمة لا تكمن فقط في كونها احتفالية بإيقاف الحرب الإسرائيلية على غزة وحقن دماء الفلسطينيين، بل في كونها تجمع عشرات الدول من مختلف أنحاء العالم للمصادقة العلنية على هذا الاتفاق التاريخي في حضور عالمي غير مسبوق. ولو تساءلت عن أهمية الحضور الكبير لرؤساء وممثلي هذه الدول، فالإجابة أن القمة ليست ساحة تفاوض أو نقاش، إذ إن الاتفاق الحقيقي تم توقيعه بالفعل منذ الأسبوع الماضي، والحرب انتهت فعلياً. وما يجري الآن هو استعراض قوة سياسي ورسالة واضحة للعالم بأن الاتفاق أصبح أمراً واقعاً. الهدف من الحدث هو ربط جميع الأطراف أمام الكاميرات وفي حضور المجتمع الدولي، بحيث يصعب على أي طرف التراجع عن التزاماته مستقبلاً. منذ صباح اليوم بدأت التحركات السياسية المكثفة. أول الأحداث البارزة كانت زيارة الرئيس الأمريكي دونالد ترامب إلى تل أبيب، حيث ألقى خطاباً أمام الكنيست الإسرائيلي وسط تصفيق حار من الحضور، قبل أن يهديه رئيس الوزراء الإسرائيلي بنيامين نتنياهو ما سماه حمامة السلام الذهبية، تكريماً لدوره في وقف الحرب وإتمام صفقة تبادل الأسرى الإسرائيليين. وفي الوقت نفسه كانت مصر قد أعلنت عن نيتها منح الرئيس ترامب قلادة النيل العظمى، وهي أرفع الأوسمة المصرية على الإطلاق تقديراً لجهوده في دعم مسار السلام بالمنطقة، ما دفع نتنياهو لمحاولة الظهور بدوره في مشهد مشابه عبر هذه الهدية الرمزية. ولمن لا يعرف، فإن قلادة النيل هي أرفع وسام مصري تمنح لرؤساء الدول أو لمن يقدم خدمة جليلة للوطن أو للإنسانية، وتعود نشأتها إلى عام 1915 في عهد السلطان حسين كامل، أي قبل نشأة عدد من الدول الحديثة، وهي مصنوعة من الذهب أو الفضة المذهبة ومزينة بنقوش فرعونية. من أبرز الحاصلين عليها الملك سلمان بن عبد العزيز ونيلسون مانديلا وأحمد زويل ومجدي يعقوب ونجيب محفوظ. ومنحها لترامب في هذا التوقيت يحمل أبعاداً أعمق من مجرد التكريم، فالرجل معروف بحبه للظهور ورغبته في نيل جوائز عالمية مثل جائزة نوبل للسلام، ولذلك تم استدراجه إلى ملعب الدبلوماسية المصرية ليحظى بأعلى وسام مصري في الوقت الذي تستفيد فيه مصر سياسياً وإعلامياً من هذا الحدث. لكن الأهمية الرمزية لقلادة النيل تتجاوز شخص ترامب، فاسمها ذاته يحمل رسالة سيادية واضحة، إذ يعد النيل رمز الحياة والسيادة والأمن القومي المصري، وبالتالي فإن منح الوسام في هذا التوقيت تحديداً يحمل رسالة سياسية لإثيوبيا مفادها أن مصر لم ولن تتخلى عن حقوقها التاريخية في نهر النيل، خصوصاً بعد تصريحات الرئيس المصري أمس في مؤتمر المياه، حين أكد أن وقت التفاوض وأن السياسات الأحادية لإثيوبيا في إدارة سد النهضة ألحقت أضراراً كبيرة بدول المصب، وهي أضرار موثقة وشاهدها العالم بعد الفيضان الأخير. في الوقت ذاته بينما كان ترامب في إسرائيل، بدأت المقاومة الفلسطينية في تنفيذ بند تسليم الأسرى الإسرائيليين من منطقة شمال خان يونس إلى فرق الهلال الأحمر تمهيداً لتسليمهم رسمياً، وهو مشهد لافت للغاية لأن المقاتلين خرجوا من نفس المناطق التي زعم جيش الاحتلال سيطرته الكاملة عليها سابقاً، ما يثبت أن المقاومة ما زالت صامدة وموجودة على الأرض، تفرض شروطها وتتحرك بحرية في مناطق يفترض أنها مؤمنة بالكامل. أما الحدث الأغرب خلال اليوم فكان ما حدث بين ترامب ونتنياهو داخل الكنيست، حيث طلب ترامب بنفسه من نتنياهو أن يسمح له بالتوسط لدى الرئيس المصري لترتيب مكالمة هاتفية بينهما، بل عرض أن يصطحبه معه على متن طائرة
طائرته الخاصة إلى قمة شرم الشيخ. الرئيس المصري وافق بعد الاتصال الهاتفي، وصرح ترامب علناً بأن نتنياهو سينضم إليه في الرحلة إلى مصر، لكن المفاجأة كانت في ردود الفعل داخل إسرائيل، إذ انفجر وزراء اليمين المتطرف سموتريتش وبن غفير غضباً وهددوا بالاستقالة وإسقاط الحكومة إن ذهب نتنياهو إلى مصر، معتبرين أن حضوره قمة السلام سيظهر إسرائيل بمظهر المهزوم، خصوصاً بعد تصريحات ترامب أمام الكنيست التي أكد فيها أن الحرب انتهت وأن على إسرائيل الالتزام بالاتفاق. وزادت الأزمة بعد أن أعلنت بعض الدول العربية مثل العراق أنها لن تشارك في القمة في حال حضر نتنياهو، خاصة أن الرجل ملاحق قضائياً بقرارات من محكمة العدل الدولية بتهم تتعلق بجرائم حرب، ما يعني أن حضوره إلى الأراضي المصرية قد يعرضه نظرياً للاعتقال بموجب القانون الدولي. ونتيجة لهذه الضغوط اضطر مكتب رئيس الوزراء الإسرائيلي إلى إصدار بيان رسمي أعلن فيه أن نتنياهو لن يشارك في القمة بحجة أنه سيحضر احتفالات دينية قريبة في محاولة لتبرير موقفه داخلياً، لكن الحقيقة أن الموقف الإسرائيلي بات محرجاً للغاية، إذ مدى نتنياهو عاجزاً عن اتخاذ قرار واحد مستقل ومجبراً على التراجع خوفاً من انهيار حكومته. وهكذا أصبحت إسرائيل اليوم كياناً سياسياً فاقداً للتوازن، لا يحظى بقبول دولي، ورئيس وزرائه غير قادر حتى على الحديث مباشرة مع رئيس مصر إلا عبر وساطة أمريكية، في حين تتحكم قرارات وزرائه المتشددين في مصيره السياسي والقانوني. هذا هو المشهد الجديد في الشرق الأوسط، حيث تبدو موازين القوى وقد تغيرت بالفعل. خلال ساعات ستنطلق قمة شرم الشيخ التاريخية بمشاركة دولية واسعة، بعدما أكدت المملكة العربية السعودية حضور وفدها الرسمي برئاسة وزير الخارجية، لتكون بذلك القمة الأضخم في تاريخ المنطقة الحديث، فيما تتجه أنظار وسائل الإعلام العالمية بأكملها نحو أرض مصر التي تعود لتقود مسار السلام والاستقرار في واحدة من أكثر اللحظات المفصلية في تاريخ المنطقة. سيتم متابعة كل ما سيحدث خلال اليوم لحظة بلحظة، مع إرفاق المصادر والتصريحات الرسمية فور صدورها.